الحزن والهم جدد النوح. قلبي تجرع البين ومر الليالي، اضحك مع الخلان والقلب مذبوح. على اصيل نزوع بالمرقاب علي، صيته عندها الزل مسموح. غير الصهيل وصوت الصدى ما بقالي، النار الهوى لهبها دمع وجروح. وحطبها سود النوايا ودهري نوالي، اللي قاله مزاحم زين، انت اللي تقضي بهالسالفه. زين، بس ودي اياكم تمهلوني جمعه زمان حتى الكل يكون موجود، ساعدته انقاضي دلبوح. لكن بهالمده هذه من اللي وده يلزم دلبوح؟ أنا طال عمرك. أنت من خصومه وما يطلع لك تلزمه. يا طويل العمر، أنا اللي أكفل دلبوح. أنت وحدك ما يكفي، ودي ثلاثة يكفلوه. أنا يا طويل العمر. زين، بعد ودي واحد. أنا يا طويل العمر. توكلنا على الله، وترى أنتم مسؤولين عنه. ان طلع من الديرة هقاضيكم مشانه. وانت يا دلبوح، ان دورتك وما لقيتك بالعرب ترى هبيح دمك بين كل العربان، تفهم؟ ايه افهم. ترى الكل يكون شاهد، انتم يلي كفلتوه، ان دورت دلبوح وما لقيته تكونوا مشانه، تفهموا؟ ايه نفهم. بس شلون طال عمرك؟ يعني يا عويذر، ما يظل على راسك بيت ولا عندك حلال، كله هفرقوا على أصحاب الحق والناس اللي عقر بيهم دلبوح. زين، وبالمدة هذه وين وده يكون دلبوح؟ يلزم بيته والمضارب وما يروح لأي مكان. حنا خذانا الكلام وما سألتك يا شاه. تفضل يا عمي. انت وعدتني انك تجيب لي الدواء معك، ومن يوم ما مشيت وانا ارقب طريقك. وحاجه مثل هذه حد ينساها طال عمرك؟ باذن الله اني جبت لك الدواء الشافي المعافي باذن الله. بارك الله بيك يا النشمي، نشهد ان غلبناك. ما في شيء من الواجب يا طويل العمر. اخوان النشامه، خذ الخيل ووردوهن. يا عيال، العين من البيت وتح. انت بالحالة هذه تشجعوا انه يتمادى بافعاله الشينة، شلون تطلقوه يا سرحان؟ يا اختي يا بروق، يا هداك الله لا تعجلي الامور، دلبوح ما زال منيع. شلون منيع وهو يطارد بوسط الديرة من غير حسيب ولا رقيب؟ انت ناسية انك فلاه ثلاثة من العشيرة؟ بعدين حنا خذينا براي مزاحم، الرجل له عشم بينا وما قبل يفوت البيت ودلبوح منيع. طيب ويوم القضوة وش ناوي تساوي؟ كل شيء بوانه زين يا خيتي،
انت بس طولي بالك وبعدين تعرفي كل شيء. الله يحييني لهذاك اليوم. علامك يا دلبوح علامك، هريت هالبساط اللي ما عنده غيره بهالخزرانه وانت انقر بيه، وش بيك؟ ودي اعرف شلون سرحان عرف مكاني. كود انه راقبك يوم رحت للمغاره. لا راس الحيه متعب. شلون؟ لفاني متعب بالليل وانا بالمغاره، وبعد ما طلع بشويه لفون رجال الشيخ، واللي قاهرني اكثر إن البارودة ما لقيت بيها مخزن. يعني؟ وكاد إنه حين لفاني خذ الرصاص من البارودة. ما أنت عنده؟ شلون خذاه ها؟ بعدين كم شاه ودك تنطيني؟ وش هو؟ كم من عجة خيوه انطيك؟ ليه؟ وش السبب؟ أنت نسيت إني كفيلك؟ وانت نسيت لو انهزم سرحان رايح ياخذ بيتك وحلالك ويقاضيك مكاني؟ ها علامك سكت. لا شيء. ها والحين كم من عجه ودك تنطيني خوف انهزم؟ انعاجي ما تروح منهن ولا وحده يا دلبوح. زين يا عويذر، الليل ابو ساتر وباشر من طلعت الضو تلاقي سرحان يطلبك. يطلبني انا؟ لويش؟ يسألك عند البوح، انت ومتعب اللي مثل الحصين المبلول وفنيخر الاجرب بعد. اخص انا شفتك تكحل بلحيتك، خمنتك كبير ودك تنهزم. انطيني شيء أحسن تخسر كل شيء. زين يا دلبوح، أنا ما ودي منك شيء، بس لا تنهزم أرجاك. زين والحين قوم سوي لك قهوة. قوم. زين يا دلبوح زين، اللي تريده. أقوم أسوي لك قهوة تشربها وتشرب سم الهاري وراها. والله عليك قرار عدول ما يطلع من جلدك ولو برة. شلونك اليوم يا مزاحم؟ الحمد لله بخير. الحمد لله على سلامتك. وين العمة مثايل؟ راحت تردو الحين تعاود. الله يعطيك العافية. الله يعافيك يا مزاحم. انت شلون تخلي اخوي سرحان يفك دلبوح وهو اللي ما كان ناوي لك غير الموت؟ الله يفعل ما يريد يا بروك. لو كل الناس ساعت البلوتي ربي ما وده يموتني، ما انا رايح اموت. هو صحيح، بس شلون قلبك يتطمن له؟ اللي مثل دلبوح ما يهز شعرها براسي، ما خلى لعبه غير لعبها، وهذا هو وقع وتفرع راسه قدام اهل الديره كلها. انت مثل الجمل، روحك طويله. طوله الروح زينه والصبر مفتاح الفرج. المهم شلونك انت؟ انا بخير ما دام انت بخير. ريتك من اهل الخير دائما. ها وشلون تشوف حالك الحين؟ ما دمت اشوفك وانا شديد الحيل باذن الله. ويا ترى بعد كل اللي صار معك للحين ودك تدور على الفرس الاصيله اللي شفتها مع حد البدوان؟ كل شيء بوقته زين يا بروك، لكن عاد عسى الله يحقق لي اللي بخاطري. اللي بخاطرك؟ وش هو؟ يعني هو بي وحدة مثل الغزالة السارح اسمها بروك. هذا متلهف كثير. ما هقيت بي شيء بالدنيا يعادل لهفتي عليك يا بروك. لهفتك بيدك انت يا مزاحم. بيدي انا؟ شلون؟ ما انا فاهم. ما جيتنا طلاب ورديناك. ادري يا بروك ادري، لكن عاد بي موضوع بالبال
والموضوع لزوم انجزه قبل زواجنا، ولا راح يتعبني وينكد علي عيشتي. هذا انت حكيتها بلسانك، تقول موضوع، وش هو الموضوع اللي ما ودك تعلم حتى بروق عنه؟ ما بيخاف يخفيها عنك، لكن عاد اخاف الموضوع يتعسر ويفلت من ايدي، ساعتها اكون كذبت على حالي وكذبت عليك. زين يا مزاحم، انتظر بخاطرك وسلم على عمتي مثايل. الله يسلمك. عجيب يا شاحر، اشوف جماعتك توخروا للحين ما لفوا. ما لهم نيه طال عمره، تلاقيهم توخروا على الغدير مع الخيل. عسى خير ان شاء الله، عسى خير. خير ان شاء الله. الصحيح يا طويل العمر بي موضوع ودهرج بيه معك، وارجاك طال عمرك ما تواخذني. قول يا ولدي، وان شاء الله اني ما قصر. شوفتك رجل غانم، ومعرفته اللي شرواك مكسب، وعز الله اللي عرفك ما يطيق يبتعد عنك. هذا من طيب اصلك يا وليدي. الصحيح شفت عندك شوفه، واعتقد ما بي شيء مثلها يديم الصداقه والمحبه اللي صارت بيني وبينك. تراها لك اذا كان انت شفت انها تديم صداقتنا. اريد من عندك عروس طال عمرك. ابشر يا ولدي، بس لمن؟ لي أنا يا طويل العمر. الله إنك عزنا سب، بس يا شاهر لي عندك رجا واحد. ابشر، وش هو؟ بنتي أريد أشاورها. أنت تدري إن ثلثين الراي لها. هذا حقها طال عمرك. بارك الله بيك يا ولدي، ارخص لي. إي والله يا عم. هلا يوبا. هلا. هلا بيك. بقعد قاعده ودي اسولف معك سلمتين. تفضل يوبا. اسمع يا شاه، صحيح انا ابوك، لكن بهيش موضوع ما اريدش تستحي. لا تستحي يوبا، إيه لو كانت امك عايشه الله يرحمها كان. يا يباه لفاش رجل غانم وطلبش منه، وشورلش. وانت يبا لو انا تركتك لحالك وش يصير بيك؟ وش بدي اقول لك يبا، يعني شيء اهون من شيء. شلون يبا؟ وانا لو صار لي شيء بهالبرية هذه انت وش يصير بحالك؟ انت الدليل يبا اني صاحب عله، عيلتي قديمه وما لها دواء. وش قلت يبا؟ شاهر طالبك حليل تنده على سنة الله ورسوله. وش قلتي؟ يعني موافقه؟ زين يبا، على خير طلع. يلا. خلق قاعد يا ولدي، ما تقدر ما تقدر، خلق قاعد. يلا مبروك يا شاهد، مبروك يا ولدي. الله يبارك فيك يا عمي، الله يديمك على انك رجل تناسب. حنا يا ولدي ما نريد غير الستره من الله. الله يستر علينا وعليك يا عمي وعلى جميع المسلمين. امين يا رب العالمين. يا هلا ومرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. تفضلوا. ارتاحوا يا عيال، ارتاحوا، لا تعبتم. لا ندمت يا عم. ترى يا عيال اشهدوا، شاهر طلبنا عروس وانا انطيته. الله يعطيك يا عمي. النشامه طيحوا الحين وبعد شويه تمشوا للعرب وتبلغوهم اني طلبت عروس، ويجهزوا حالهم لمن نعاود. يا شاهر انا من رايي خلهم الليله يمرحوا عندنا وباشر يمشون، لانه ودي ارسل معهم بعض المكاليف و50 راس حلال البنت شاها،
واشهدوا المقدم درهم واحد والمؤخر ألف صلاة على سيدنا محمد. اللهم صل عليك يا سيدنا محمد. بس يا شاهر وصاتك شاهة، تحطها بعيونك وتدير بالك عليها. تبشر يا عمي، إن شاء الله نعينها ما تدمع وهي عندي وما تشوف الظلم بحياتها طول ما أنا عايش. الله يحييك يا ولدي ويحيي أصلك. وتراني أوسملها ميها من الحلال. ما تقصر يا ولدي، ترى ابن آدم يتعب ويشقى لأجل الستيرة. وأنا أقول طال عمرك نقرأ الفاتحة بوجوده مشهود على الزواج. بسم الله الرحمن الرحيم. بلبوح اسمع اللي اقول لك عليه. مزاحم رجل غانم، واذا تنصاه هقوتي انه ما يردك خايب. شلون تروح لبيتك لمانها تريل، بعدين تسحب حالك وتروح على مزاحم. ليه بيك خلاف انت يا رجال؟ شلون ودك تقبلني الحين على ما قمصت تقولك مقروز؟ يا رجل مزاحم رجل غانم، واللي ينصاه ما يخيب. وبعدين؟ بعدين تدخل عليه حتى سرحان ما يقضيك، وبالحال هذه تكون سلمت. رايك معقول يا ويذر، بس انا اقول له خليني هان عندك اتعشى وتقهوى وبعدين اروح. شنو تغديت عندي وتقهويت وودك تعشى بعد؟ ما انت كفيلي. اي نسيت، ريتني كفلت ذيب البراري ولا كفلتك يا دلبوح. اخ تدري يا عويذر لو ما انت صديقي كان انهزمت من زمان، لكن عاد انت تعز علي كثير. ادري انك سويد راي وتسويها زين. وشدك تعشينا الليله؟ خير الله كثير، تمر ولبن عندي ودلغمك براس جميد بعد. اوه هذا زهقان مني يا عويذر. قوم تنفض وجيب لك ذبيحة خلينا نزربها بهالنار. وش تقول خيو؟ ذبيحة؟ ليه من غير شر عندي عرس؟ تطعمنا ذبيحة ولا هتخسر كل حلالك ومالك. هي اطعمك هالحين، احط لك عطواله لما تشبع. رأيتك ما تصرفه. الحقيقة مرة طال عمرك ويكاد بي عندك شيء ومتخوف منه. علمني، أقول علمني وأنا كفيلك بكل شيء. قبل سنين مات بديره رجل اسمه سويلم، تذكره؟ أي وأذكر قصته كلها. مات بعرس، وأذكر اللي قتله كريم أخو عويذر، ورحمت أبوي أجلاه عن الديرة، ومن ذاك اليوم لليوم ما أحد يدري عنه شيء. لكن وش جاب هالسالفة على بالك هالحين؟ ما به شيء يلفي من عبث طال عمرك، وما حد يدور التعب ويشريه لولا ما بيه داعي لهالحكي هذا. وش قصدك؟ ودي أعلمك وانا متوكد انك. انا ويش يعني؟ انا متوكد انك غير تاخذ من يمي. اخذ من يمك؟ شلون يعني؟ يجوز انك تبتعد عني. معاذ الله يا ابن الناس، انت رفيقي ومهاجيك مهاجي رجال الزينة، شلون ودي اذمك بشيء مو هو بيك؟ انا وأعوذ بالله من قول لنا غيابي عن الديرة وطلعاتي من غير معلمك، كنت أدور كريم الغماغمة. الدور كريم يا أخوي مزاحم؟ أنت تدور على شيء ما ظنيت أنك تلقاه؟ وش السبب؟ أنت ما تعرف كريم لأنك كنت صغير يوم صارت الحادثة، لكن أنا أؤكدها أكثر منك. وش يمنع هذا؟ أسأل كل من ألقاه
عن كريمة الغماغمة، ويجوز أن نلقى حد يعرفه أو سمع عنه. وهذا الموضوع اللي أنت متعب حالك بيه ليه؟ بيه غلط؟ ما أبوه غلط، لكن أنت عاد تدور على فطيم بسوق غزالة. وكاد إذا طور روحي وتسلح بالصبر غير ألقاه. وفرض أنك لقيته، وش هالفائدة اللي وتتعود عليك؟ حينها أكون انولدت من جديد وسديت دين برقبتي. سديت دين؟ وش قصدك؟ يا أبو دحام، كريم الغماغمة ما ذبح سويلي. أدري أنه الطلق جهب الخطأ، لكن هو اللي ذبحه. يا طويل العمر، كريم الغماغمة بري من دم سويلم، برأت الذئب من دم يوسف. انت هيك تشكك بحكم ابوي؟ شلون تبريه وانت من جيل بنته اللي طلعت معه يوم طلع من الدير؟ لا انت، استغفر الله العظيم، مهبول بدل، مو هيك؟ لله مو هو قصدي، لكن انت هيك تفتح جروح قديمة، ولو سمع عويذر ان بيه متهوم غير اخوه وكاد غير يطلب مطالب مهي على البال، وتقوم الناس على بعضها. حتى لو ويش، وكل الدلائل تقول ان كريم هو اللي ذبح سويلم، انت انهبلت. تدري طال عمرك من هو اللي ذبح سويلم؟ هل عرفوا ان كريم الغماغمة هو اللي ذبح سويلم؟ لكن الحقيقة غير هيش طال عمرك. لعد من هو اللي ذبحه؟ اللي ذبحه أبوي أبو دحام، هذه هي الحقيقة. وأنا مثلك ما كنت أعرف شيء. وشلون عرفت؟ عرفت من أمي، وما حبيت أجيب سيرة للموضوع غير لما ألقى كريم. بعدين خفت أنك تحملني ذنب أنا بري منه، ودم ما هو برقبتي، لكن أنا حملته، وخطية نقص الدليل من حين حملتوها لكريم. أجل هيك أنا شفت أني لزوم أدفع الثمن وعيد الحق لأصحابه. احكي لي بالتفاصيل. الحين أنادي لك أمي وهي تعلمك بكل شيء. زين يا سرحان، باكر تقابل عويذر. وهذه هي كل السالفة يا طويل العمر. زين، روح ارتاح يا ام مزاح. الله يريح بال. ويوم انك تدري عن هالسالفه من زمان، ليه ما علمتني؟ اعلمك وش بدي اقول لك؟ اقول لك ان كريم الغماغمه طلع من ديرته من جورنا؟ اقول لك ان ابوي هو اللي ذبح سويلم؟ بس أبوك مذبحه بلع مات، وظل يدور على كريم الحين ما مات. هذا ما يكفي، والناس ما تقنع يا أبو دحام. لجل هيك أنا حبيت أنوض بالحمل، وهذا رقبتي هل ما خذته من أبوي أنا ملتزم به. على كل حال يظل هالموضوع بيني وبينك الحين ما نقاضي دلبوح، وبعدين يصير خير. Thank you.
سالفة مزاحم كبيرة وموضوع ما اقدر اخفيه عن الناس. صحيح ابو مزاحم ذبح الرجل بالخطأ، بس بيه حق كبير على رحمت ابوي. المفروض انه صبر وطول روحه بالحكم، كان كريم من ظلم. طويل العمر يا طويل العمر، ها وش قلت يا ولد؟ لا مير، اصب لك قهوة. لله لله، ما ودي. على راحتك. سرحان يا سرحان. علابتش يا خيه. يا اخوي شايفتك مهموم اليوم، عسى ما شر. ان شاء الله ما بي شر يا خيتي. لعد وش اللي هامك وغامك؟ تطمني يا خيه، ما بي هم باذن الله. لابد بي شي شاغلك. بعدين بعدين اعلمك بعدين. غريب، قابلت مزاحم وقال علمك بعدين، وهالحين سرحان يقول علمك بعدين، وكاد في موضوع. ما لفد البوح اليوم، أخاف أنه بعد ما كل الخروف خطر على باله ينهزم وأنا اللي يقع تحت الطائلة. سلام عليك. هلا عليك السلام. ايش لونك يا عويدر؟ يسلم لونك يا دلبوح. ايه ذبحني هالجوع يا عويدر. ها وش حضرت لنا غدا اليوم؟ ليه خيوه وانت رزقتك عندي؟ قد اني مخلفك وناسيك، حل عني يا رجل. ايه منت واحد من كفلاي، افطرت ان متعب والغداء عندك والعشاء على خنيفر، وباكر الفطور عندك والغداء عند خنيفر والعشاء عند متعب، لما تخلص المدة. الله يعيني على هاليومين اللي ظلن. بعدين ود اشوف وين ودها الصف بيك. مو هو لزوم علم عويذر بالموضوع الحين، خلوه قبل القضوة حتى تكسب منه. خايف لو علمته الحين يروح لطويل العمر ويهدر، والشيخ يسأله عن اللي علمه، وحينها أقع بسالفة ثانية. وين الغداء؟ الحين أروح أجيب لك دلغاس وداك لنا وياك، بعدنا اليوم مضغت الزاد. هاك الحين اجيب الخبز. تمرات وين رايح؟ صحن اللبن وين رحت بيه يا دلبوح؟ رايتك يا دلبوح، ما تشوف الزاد غير عند الناس ان شاء الله. ايه وانا وش يدريني؟ يجوز البنك ها نشف من الشمس والهواء،
وتمراتك نقد هنا الطير. تقول لي كل منك تشبع؟ قوم قوم عبى صحون هذول زاد، خلي الواحد ياكل. قوم هيك لعاد عمو، انا هذه ما توفي معي هالحين، ودي اروح لسرحان واخليه يشوف لي حل معك. انت خربت بيتي، كليت مونت السنة. ها عويذر، انت تروح للشيخ من هان وانا مد من هان، ها وساعتها تلقى حالك مني عند الشيخ مجاني. يلا روح له روح له. بسيطة يا دلبوح، أنا عارف كيف أستد منك. قوم بسيطة، قوم عبي هذا سمن من المدهنة، قوم خلي الواحد ياكل. قوم يلا. سمن شنها وسمن؟ ما يناسب شدوقك غير السمن. من شاف السنة هذه صارت محل، الواحد ما عنده شيء ياكله. ولدي يا شاعر، ترى شها أمانة برقبتك تحطها بعيونك. عين خير يا عمي، شها بعيوني. بعدين ما تحرمونا من شوفتكم. لا يا عم، وشلون نقدر ننساك؟ زين يا ولدي، خذ عروستك، توكل على الله. اسمع يا عمي كريم، المرض ما عليه قوي وانا ولدك، وانت رجال مجوع وبحاجه للي يخدمك ويراعيك. وانا اقول تده البيت وتسكن عندنا بالديره هناك، وحنا ندير بالنا عليك وعلى حلالك. الله يدير باله على الكل يا وليدي. اسمع مني يا عمي، طاوع شوري، أوعدك يا ولدي إن نرحل يمكم، بس مو هالحين. مو هالحين؟ وش السبب؟ يا ولدي أنتوا الحين عرسان جداد، ما هي زينة بحقي، ولا أنت ترضاها لي إني أجوزها من هان والحقها من هان. مر خلها لتسهيل رب العالمين. أخاطرك يا عمي، مثل ما ودك، كل اللي ودي إياه إنك تكون مرتاح. الله يريح بالك يا ولدي ويرضى عليك، بس ودي عقب ما تصل ربعك يتعود لهان، ودي اقول لك على سر شاها ما تعرفه، مع انها سألتنا عليه كثير. ان شاء الله يا عم. سلمك يا عم، كثر الله خيرك. حياك الله يا ولد. حيا ودوم. عنك أمه. الله يرضى عليك يا ولدي. أنت مطمن من يم سرحان؟ تفضل يا أمه. يزيد فضلك يا أمه. غير الحق سرحان ما يقدر يطلبني بشيء. وافرض هذيش الساعة وضه يطالبك بكل سنين غربته. يا أمه يا كريم يطالبني بسنين غربته، والزايد ماني مسؤول عنه،
وميادة سويلم رايح يكون منك بعد. المهم ان نلقى كريم وحينها يحلها الف حلال. والناس يمه وش راح يكون رايها بيك؟ يمه انت ليه متخوفة؟ صدقيني ما راح يتغير شيء بالموضوع. انا يدي على قلبي يمه وخايفة بعد ان بروق تروح منك. ان كان بروق واهلها وانتم يغارموني لان ظهرت الحقيقة انا مريتها حليلتين لي. انت نسيت يا ولدي ان بي ناس تفرح لمصيبتك؟ اللي من الله حياها الله، خلى الكل يفرحوا. وما هقيت ان بي بيت بالدنيا يسلم من المصايب. الله يعينك يا ولدي. اللي جيبه الله هو الزين يمه. وتنبه عليهم كلهم باشر، الكل يكون موجود عندي. تامر يا عمي. وتقول لعويذر ومتعب وخنافر باشر من الصبح يجيبوا دلبوح ويلفوني. زين يا عمي. تريد شيء ثاني؟ بساعة ابوي بساعة. يا اخوي. نعم يا خيه. افهم من هالحكي يا اخوي ان باكر القضوة؟ يعني تقدر تقولي لما للعشيرة. وش ودك تساوي بدلبوح؟ هو نصيبه يا بنت ابوي، ولي حكموه بيها الربع، انا اقبل بيه. اللي مثل دلبوح يغلبك، هذا مثل حزمة الحطب، اذا ما ترصها زين ولا تتعبك. ما انا رايح اظلمه يا خيه، لا طعمه شيء ما كلاه ولا ابلاه بشيء ما سواه. وانا قاضي يا بنت ابوي، احكم باللي يرضي الله وضميري ولو على روحي. العصافير
أمي شاف عنها وظليت أنا بالفلا مستني. بي عندي سالفة وكاد رايح تستفيد من وراها. استفيد انا؟ اي، ويطلع لك من وراها دراهم كثير. تقول الصحيح يا دلبوح. ما يرعاد ما علمك بيها غير لمنك تدرهمني. ادرهمك؟ ها؟ شلون ادرهمك وانا ما شفت شيء؟ انت حر عاد. اذا وصلنا بيت سرحان وانت ما دريت بالسالفة وش هي، ما انت رايح تستفيد، انت حر. وقف يا دلبوح، وكاد انها سالفه زينه. قلت لك تستفيد من وراها حلال ودراهم بعد. وش ودك مني يا دلبوح؟ ان عجتين وشويه دراهم. ان عجتين يم. لا لا لا، هذا كثير، ما ودي سالفتك. زين، خلنا نمشي. وقف يا رجل، انت حرامك مستعجل. ها، انعجه وحده ما يصير. لا قلت لك انعجتين والدراهم. انعجتين؟ اهد حيلك. زين، ومتى ودك اياهن؟ زين، وحنا مارين الحين تقول الراعيك يرسلهن لغنمي، والدراهم انطيني اياهن هالساعه. زين، انتظرني أجيب لك هالدراهم. ها، عد هذول. زين، تعال علمك على الطريق. علمني هان. لمنك تقول الراعيك يودي لنا عجتين اغنمي. ايش لعاد؟ ها، رفقت البين ولا رفقتك؟ يلا.